السلام عليكم اساطير، كي دايرين بخير؟ نتمنى اموركم تكون مزيان. كنا تنعرفوا باللي راه السيارات الان كيكون في الوراء ديالها وفي الغطاء ديال المحرك كتكون مكتوبه عباره معينه، مثلا تي دي اي او اش دي اي او دي سي اي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعرفوا شنو المعنيه ديال هذوك الحروف وشنو السبب علاش يديرون تما. اولا وقبل كل شيء، اول مره ظهرت هذه الحروف كانت من طرف شركة فولكسفاغن الألمانية. طورت نظام الحقن يسمى نظام حقن تي دي اي اللي لقى واحد النجاح كبير، وبالتالي الشركات الأخرى فكرت أنها حتى هي تبحث على أسماء خاصة بها باش تروج للمحركات ديالها أو السيارات ديالها. يعني نظام الحقن هذا معروف بأسماء معينة على حسب الشركات ويعود فقط للترويج. في هذا الفيديو بإذن الله غادي نشرحوا معنية هذه الحروف وغادي نديروا مقارنة بين كل نظام على حدة. أول نظام حقن عندنا هو نظام تي دي اي. تي دي اي تعني تيربو ديزل انجكشن. هذا النظام مطور من طرف الشركة الألمانية فولكسفاغن، وكذلك كتعتمد شركة الأودي في السيارات ديالها. ثاني نظام حقن عندنا هو نظام اش دي اي، والاش دي اي تعني هاي بريشر ديزل. هذا النظام الحقن عالي الضغط مطور من شركة بيجو بالتعاون مع شركة فورد وبي ام، وكتعتمد شركة أو مجموعة بي اس ا في السيارات ديالها. ثالث نظام هو نظام سي دي تي وتعني كومون راي تيربو انجكشن. هذا النظام حقن ديزل بالجسور المشتركة، المحرك ديالها أيضا مزود بتيربو، وهذا النظام مطور من طرف شركة جنرال موتور ومعتمد من قبل شركة أوبل وفوكسواجن. رابع نظام جي تي دي أي جيترونيك تيربو ديزل، هو نظام البخ الإلكتروني للديزل مطور ومعتمد من قبل مجموعة فيات بالتعاون مع شركة بوش. خامسا نظام حقن سي ار دي أي كومون راي ديزل، هو نظام الحقن الديزل المباشر. سادس نظام حقن هو نظام تي سي دي اي وتعني تيربو كومون راي ديزل انجكشن. هذا النظام حقن ديزل بالجسور المشتركة، المحرك ديالها أيضا مزود بتيربو مطور ومعتمد من قبل شركة فورد. سابع نظام حقن هو كومون راي ديزل انجكشن، وهو نظام حقن ديزل بالجسور مطور ومعتمد من قبل شركة مرسيدس بنز. آخر نظام حقن وهو نظام دي اي أي دايركت انجكشن ديزل. هذا نظام حقن ديزل مباشر مطور ومعتمد من طرف شركة ميتسوبيشي. قلنا بار اكزومبل سيستم بوش، هنا اكزومبل بي اس ا، لو جروب بي اس ا، يعني هذا سيستم اش دي اي. علاش اش دي اي؟ حيت هنا اكزومبل بي اس ا كيف ما كنعرفوا لو جروب بي اس ا فهو موجود في سيتروين وبيجو. اذا هادو هما لي كومبوزون ديال السيستم اش دي اي. حنا ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كيخدم لنا هاد لو سيستم. هادو هما لي كومبوزون ديالو. حنا غادي نمشيو منين كيبدا حتى لفين كيوصل، يعني من الريزيرفوار حتى لي زانجيكتور. مزيان، عندنا من هنايا حنا ما غاديش نديو في الارقام دابا، غادي نخدمو نيشان بالشيما ديالنا اللي عطيناهم. مزيان، عندنا من الريزيرفوار غادي نطلقوه من الريزيرفوار حيت هو منين كيبدا السيركول. عندنا الريزيرفوار شنو فيه؟ هاد النوف هنايا، هذا بخي فيلتر، هذا بخي فيلتر. وعندنا هذه هي البومب دو غافاج اللي كدير لنا لاسبيراسيون ديال الديازيل اللي تيكون في الريزيرفوار. مزيان، هذه بخي فيلتر، هذه بومب دو غافاج اللي كتغوفوا لينا ديازيل فيغ هاد لو فيلتر. هذا فيلتر. لو فيلتر فين كيمشي؟ الفيلتر كيدخل
الفلتر تيمشي فيغ هاد لو كومبوزون هذا كيتسمى ريشوفور. ريشوفور شنو الدور ديالو؟ تيسخن لينا لو كاربيرون او الديازل، تيسخنوا لينا. هاد هو تيخرج منه الديازل وترجع ترجع عاوتاني للفلتر. مزيان، تيرجع للفلتر، ومن الفلتر كيمشي فيغ هاد لا بومب هوت بريسيون. لا بومب هوت بريسيون ما نشوفوش دابا هاد لو سيركوي الصفر هذا غير الروتور، هذا الروتور. مزيان، كيمشي لينا فيغ، قلنا كيمشي لينا فيغ هاد لا بومب هوت بريسيون. لا بومب هوت بريسيون شنو فيها هاد الكومبوزون 16. هذا هو ريغولاتور دو بريسيون، هذا ريغولاتور دو بريسيون. مزيان، عندنا قلنا هاد الصفر هو الروتور كيف ما عطينا الروتور. عندنا لا بومب كدير الروتور، والفلتر حتى هو فيه الروتور. حنا ما نشوفوش هنا، حنا جايين دابا. مزيان، قلنا تيمشي لينا لا بومب هوت بريسيون. ولا بومب هوت بريسيون قلنا هي اللي كتكري لينا هذيك البريسيون اللي طالعه، اللي تقدر توصل لينا حتى ل 2000 بار، وغادي تغوفولي لينا فيغ هذه لا كومبوزون نيميرو 5 اللي كتسمى لا غومب كومين. لا غومب كومين، هاد لا غومب كومين تكونوا فيها دي سورتي هوت بريسيون كيمشيو لينا فيغ لي زانجيكتور. وهاد لا غومب كومين في سيستيم بوش تكون فيها واحد الكابتور طومبيراتير ديال لو كاربيرون. فيها كابتور دو طومبيراتير دو كاربيرون اي كابتور دو بريسيون. هنايا في لا بومب كاين الريغولاتور ديال البريسيون، وهنايا في لا غومب كومين كاين الكابتور ديال البريسيون وكابتور ديال الطومبيراتير ديال لو كاربيرون. قلنا لا غومب كومين فيها دي سورتي هوت بريسيون هما اللي تيمشيو لي زانجيكتور، كل سورتي فيغ ان سول انجيكتور. مزيان، وطبعا لي زانجيكتور تي انجيكتيو لينا هذاك لو كاربيرون سو بريسيون، سو هوت بريسيون كتوصل لواحد البريسيون حتى 2000 بار كما قلنا. وكيف ما تنعرفوا كل انجيكتور حتى هو عنده الروتور ديالو. مزيان، دابا نشوفوا هاد لو سيركوي الصفر، يعني هذا فيغ الروتور تيمشي فين كيمشي. هذا هو واحد البوان كومان نقدروا نقولوا. قلنا لا بومب الروتور ديالها، الفلتر الروتور ديالها، لي زانجيكتور الروتور ديالها تيمشيو لو ريزيرفوار. ولكن قبل ما تيمشيو للريزيرفوار تيدوزو على هذا كيتسمى غوفرواديسور. هذا غوفرواديسور تيبرد لينا لو كاربيرون باش يمشي لينا الريزيرفوار هو بارد. وها هو الاسماء ديال كل كومبوزون هنايا الا بغيتو تسجلوا.